في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نكونفيغوريو l'environnement ديال لو تيستينغ. تعرفوا بانه تيمكن لينا نتيستيو حتى لي ترانزاكسيون مع لا باز دو دوني اكسيتيرا. alors normalement خاصني سيباري لا باز دو دوني اللي هي en local et en production من لا باز دو دوني اللي غادي ديروا بها تيست. alors باش نديروا هذه القضيه هذه غادي تلقاو كاين ان فيشي اللي فيه كاع لي فاريابل دونفيرونمون ديال لو تيستين. غادي تلقاوه لتحت سميتو php unite.xml. alors là la partie la plus importante بالنسبه لينا هي هذه لا بارتي هذه اللي فيها l'environnement او لي فاريابل دونفيرونمون. مثلا عندكم هنا الاب انف اون فوا تتلونسيو لو تيستين هاد لا فاريابل تيتافيكت عليها تيستينغ. يا هاد لا فاريابل فين غادي تلقاوها في لو فيشي env. عقلوا سميتها app env par défaut فيها local وملي تنديروا l'application production تتولي production. اوكي دونك by default راه local مي une fois تتلونسيو لو تيستين تتولي سميتها testing باش ياخذوا كونسيديراسيون بان راه تنديروا لو تيست ما تنديروش ديفلوبمون عادي. دونك كاينين دوطخ فاريابل دونفيرونمون ديال ميلين ديال لا كونيكسيون اكسيتيرا. دابا حنا بغينا نسيباريو حتى لا بارتي ديال لا باز دو دوني. لا باز دو دوني اللي غنديرو بها تيستي ماشي لا فري باز دو دوني اللي تنتعاملوا معها اللي هي الماي اس كيو ال. الا عقلتوا في الفيشي او ان في درنا لا كونفيغوراسيون لا باز دو دوني ديالنا لا كونيكسيون مع ماي سيكوال وهادو هي لا كونفيغوراسيون لا باز دو دوني سميتها لا رافي 6 اكسيتيرا. اوكي دونك حنا خاصنا نسيباري دابا هاد لا باز دو دوني من لا باز دو دوني اللي غادي تكون اون تيست. باش ندير هاد القضيه هادي غادي ناخذ هاد دي بي كونيكشن وغادي نيتيليزيها هنايا في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال php unite.xml. alors غادي نحاول ندوبليكي هاد لا لين كنترول سي كنترول في وهنايا غادي نستعمل لا فاريابل دونفيرونمون اللي هي دي بي كونيكشن database underscore connection. شنو هي لا فالور اللي غادي ناسوسي ليه؟ غادي ناسوسي ليه نخدمو حنايا بالتيستين نخدمو بالاس كيو ال لايت. دونك اس كيو ال لايت ونقول لي بان راه اس كيو ال لايت ديال التيستين. دونك هذا هو لو نون اللي بغيت نعطيه. alors فين غادي نقدر نديكلاري هاد اس كيو ال لايت؟ الا عقلتو راه كاين عندنا ان فيشي دو كونفيغوراسيون ديال الداتابيز. alors فين كاين عندنا في لو دوسي config وسط لو دوسي config غادي تلقاو داتابيز ها هي. par défaut كنا حنا خدامين بالماي سيكول وكاينه لا كونفيغوراسيون ديال SQLite. دونك غادي ندوبليكي هاد لا كونفيغوراسيون ديال SQLite وغادي نمونسيونيها هنايا وهنا فين غادي نعطي هذاك لو نون اللي خديتو اون كونسيديراسيون في التيستينغ. دونك في التيستينغ غادي تكونيكتا مع اون باز دو دوني اللي غنعطيها ليه هنايا. alors درايفر هو SQLite URL ما تيهمنيش وبالنسبه لاباز دو دوني ما غاديش تكون ريالمون مي غادي تكون اون ميموار. باش نقول ليه راه غادي تكون اون ميموار يسوفي نافيكتي ليه هنايا دو بوين ميموري دو بوين اونكور اون فوا. هكذا تنقول ليه الله يخليك مي تلونسي لو تيستين غادي تاخذ اون كوبي من ماي اس كيو ال اللي عندي لانه هو عارف راه خدام ماي اس كيو ال لانه درنا ليه في فيشي انفيرونمون. وهنا تنقول ليه خذ داك لا كوبي وكري لا باز دو دوني في لا رام في لا ميموار ديال لا ماشين ماشي في الديسك دور ماشي اون فري باز دو دوني غير باش يدير التيستين لانه سي با لا بين نكري اون فري باز دو دوني. اوكي دونك هكذا ملي تديروا دو بوين ميموري دو بوين تنقول ليه كري هاد لا باز دو دوني هادي اون ميموار. حيدوا هاد ال هادي. دونك تاكدنا بان لو نون اللي كاين هنايا هو اللي كاين هنايا في database دوت بي اتش بي SQLite testing. دونك باش ياخدو كونسيديراسيون هادشي اللي زدنا ليه دابا هنايا ولا الشي اللي زدنا في البي اتش بي يونايت ضروري ومؤكد انكم توقفوا لو سيرفر وتلونسيو نوفو. الا ما بغيتوش ديروا هاد القضيه تمسحوا الكاش ديال لا كونفيغوراسيون. كيفاش تمسحوا الكاش ديال الكونفيغوراسيون؟ ديروا بي اتش بي artisan config دو بوين clear وكليكون على اونتري. هكذا غادي يدير يحيد لكم الكاش ديال لا كونفيغوراسيون اللي كانت ديجا وغياخذ اون كونسيديراسيون لا نوفيل كونفيغوراسيون اللي درنا ليه دابا. اوكي ضروري اون فوا تقيسوا اي حاجه الكونفيغوراسيون كيلكو سوا مثلا الاو ان في اي حاجه في هذا لو دوسي config لو فيشي او ان في سيرتو الفيشي او ان في
parfois تتكونوا درتوا هاد la configuration de la base de données وانتم خليتوا le serveur lancé ما غاديش ياخذ لكم en considération la nouvelle base de données. ضروري خصكم توقفوا السيرفور وتلونسيو نوفو. لا ميم شوز بالنسبه للتيستين، حتى هاد الفيشي هذا د configuration تيستين الا قصتوه باش يتخاد en considération la nouvelle ligne خاص ضروري ما توقفوا السيرفور وتلونسيو. alors الا ما بغيتوش توقفوا السيرفور وتلونسيو لارافيل عطاكم لا بوسيبيليتي انكم تستعملوا هاد لا كوموند ديال php config.clear باش يحيل لكم الكاش ديال الكونفيغوريشن اون لارافيل. السلام عليكم.